السلام عليكم شباب، شلون؟ شو اخباركم؟ وياكم عبود بلاي جيم، واليوم رجعت لكم لعبة رعب. بس الغريب بهاي اللعبة انه من ادخلها يطلب مني ال Windows Defender او يعني شو اسمه مال الفيروسات، يعني مال حماية، يقول لي انه اللعبة خطيرة او ممكن تسبب خطر على جهازك، نفس اللعبة اللي لعبتها بالفيديو اللي فات. وعلى فكرة وايد قالوا لي منكم ما تخوف وما ادري شنو، فاللي يقول لي هاي اللعبة ما تخوف بهاي على راسه. هسه تقول لي هي شنو هاي؟ طبعا هاي مال مايكل يا هي هي هي. السلام عليكم وياكم، okay، فحطوا لنا like قبل ما نبلش. انا مودكم قاعد اخاطر بالحاسبه، لا حاسبتي راح تطير شباب. The Nightmares at the Krusty Krab، يعني كوابيس في مقرمشات سلطع. okay، الساعة 9:27. يلا يلا، السلام عليكم. يقول لك today is Thursday at the Krusty Krab. Mr. Krabs had Squidward and work the night shift. I am getting very tired. يقول لك يوم ثلاثاء ما ادري اثنين يعني لا جاي اشتغل بال shift الليلي وكلش تعبان. هي فجأة انتقلت الساعة ب1. هي ما اشوف شي يا شباب. يقول لك نعست ما ادري. اي شنو هاللعبة الغريبة؟ okay، هو شو شفيه؟ what؟ مات ما ادري نام، يمكن من ورا التعب يا شباب نام. بس اكو فد شي هيك على الباب دا تشوفوه. شفيه، انا قاعد اباوع بالكاميرا دا اقول هاي من اللي على الباب؟ gun loads. شنو gun loads؟ يعني هاي مال تعشيقه مال سلاح. door hang، الباب جاي يتكسر. الو لك اطلع يمه، ايش صار؟ منو ما تاني هذا اللي على الباب؟ عندي سلاح. الساعة ب3. واحد 200 دولار. هي انا ما عندي فلوس، yep، ما عندي ما ادري ايش قد، صفر عندي. هنا طلق. okay، هاي مال المقرمشات، مو مقرمشات، هاي مال الدلو، دلو الصداقة. هلو، شنو هاي؟ شنو هاي؟ زومبي ما ادري شنو. موت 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 يا ورع. بس شنو هذا يا شباب؟ ما ادري. هلا بوحش قد، بوحش قد. عشق عشق عشق. هاي اصمتهم اصمتهم، اليوم اسقطها واليوم احرقها. يلا يلا يلا، من يجي على المقرمشات سلطع؟ هاي مالتي المقرمشات سلطع. لا لا، مو مالتي، يعني مال مستر سلطع بس. okay، موت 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 موت. طبعا عندي تسع كلات. اكو هيك كتابة مضوجتني، ما ادري شنو هي. موت موت موت. هاي شنو؟ مناب مناب، موت. هاي بس والله اعدادهم جاي يزيد. موت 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 موت. بيش هو الساحب؟ 200 دولار، انا عندي 100. okay، بس راح اخلص طلق للأفس للأفس. موت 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 قبل ما يدخلون المطعم شباب، النوبي يروحون يحرقوه. هلا خلص طلق، خل اشتري خل اشتري. موت موت. والله طبوا المطعم شباب، طبوا. مستر سلطع وينك؟ مطعمك احترق، طبالنا. وينك وينك؟ ها اكو shotgun هنا 100. okay، هلا فلشوا المطعم. يلا يلا، اقتلهم اقتلهم. خل اشتري ال pump action شباب، ال shotgun ال shotgun. هلا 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 هلا، ابلع. شنو؟ والله ملختهم. بوعش قد. موت موت موت. اصبر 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 يا شباب، هسه املخ لكم اياهم. خلي اقعد هنا، يعني ال shotgun هي من قريب لازم. مستر سلطع، مستر سلطع وينك؟ مطعمك تفلش. هسه يجي يلقاه محترق. هلا يتقربون دولة فد لا يريدون الوصفة. هذا شمشون دازهم شباب، يريدون الوصفة السرية. خل اشتري هاي ال M 16. ابلع ما ادري M 4. والله ملختهم، والله ملختهم. موت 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 موت. لا هذا راد يضربني. انا عندي 100 دم، يمكن الواحد يعني يدمجني بس ما يقتلني بضربه. okay، اكو باص اكو باص اكو باص يا شباب، خل اروح له. ما عندي طلق. افلت افلت افلت. خل اروح على الباص يا شباب، اشوف شنو وضعه، يمكن اقدر اركب بيه. يقول لك الباص يريد spatula key، ما ادري شنو هذا مفتاح، فخل اروح ادوره. موت موتوا يا ايش معنى جايين علي؟ ايش معنى ايش معنى ايش معنى؟ ليش ما تروحون على مقرمشات هذا مال دلو الصداقة؟ والله ملختهم باعج قد. افلت. خل اروح اشوف هذا spatula key، ما ادري شو اسمه، والله ما ادري يا شباب. هلو، ها شنو الوصفة السرية؟ الوصفة السرية ما ادري السحرية. خل اشتري shotgun شباب، ترى اقوى من هاي الرشاشة. خل اشوف هنا شكو. هلو يومبي، هلو ما هذا؟ ها ساعة ها was that a dream؟ يعني قلت هذا كان حلم. اوه كنت احلم شباب. هسه قلت لازم اروح للمطعم الصداقة، مو مطعم الصداقة، مقرمشات سلطع، يعني اشوف حتى شو الصوت، شو الصوت هاي. يلا المهم خلينا نروح المطعم. هاش صار؟ هاش شنو؟ ضربوا نووي المطعم، ضربوا المطعم نووي. هي شفيق، شفيق، لا شفيق احترق شباب، هذا شفيق. طلعوه شباب، انتوا غير تتاكدون، غير تتاكدون قبل ما تضربون نووي. okay شباب، راح اجرب طبعا النهاية الثانيه. هي هي okay، طبعا هي اكو نهايتين، اكو نهاية ثانية اخذ الوصفة هاي، طبعا اخذتها من هنا، اخذها واطب الدلو الصداقه. فخل اجرب هسه. تعال يلا، تعال تعال يا ورع، فجرت المطعم، صلخوه نووي. هذا النووي يا شباب. طبعا اللي عنده تفسير شنو هاي الكائنات خليه يكتب لنا بالتعليقات، لان ما ادري صراحه، يعني هل طلعوا يعني ظهروا بالكرتون؟ ما ادري، ما اعتقد انا شايف هيك كائن. okay، واخيرا يا شباب فتحت. لا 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 يحشروني. oh my god، والله شكلي انحشرت. اي خل اشتري shotgun. هي اطلع، يا سلام والله رحت انحشر صدق. يلا يلا اطلع اطلع، خل اروح لدلو الصداقة. hello دلو الصداقة. okay دخلنا، ساعة بال4 الفجر، يا الله. okay ها باويدي، hello. ها شنو هاي؟ نال طلبيات. يقول لك طبعا شباب هاي الكتابة الموجودة على اساس يعني هذا شو اسمه شمشون جاي يحكي، قال راح يدمر قاع الهامور كله ما ادري. اي والله هجوم شمشون. ابلع ابلع، راح هذول. ها شنو الحفرة؟ الله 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 الله. هاي هاي وين اضربه هذا؟ ما دا اشوف. اي باع الموسيقى شعلواتها، انا ما دا اسمع صوته. طبعا راح اموت راح اموت، انا دمي 8، لازم اباغته لازم اباغته. اوه اسوي، لا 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 متت. يلا يلا again again، يلا ملخه ملخه. الله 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 الله. okay، بس تجي النار علي هيك اوخر منها. easy easy يا شباب easy. يلا يلا ما ظل شيء ما ظل شيء. okay ما ظل شيء ما ظل شيء. لا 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 تموت. oh my god oh my god، توتر. هاي علقت، يمكن مات يمكن مات. yes مات. هاي ايش صار؟ okay هو تفجر، عبالي صلخنا بنووي. okay yes، يقول لك the best ending، يعني افضل نهايه. Voyage to the corner of the globe is a real trip. انقذت بكيني بوتم او قاع الهامور انقذته. ف okay شباب، الى هنا تنتهي حلقتنا اليوم. اوه نهايتين، انا سويت نهايتين من اصل 6، يعني اكو بعد 4 نهايات، بس والله ما اعتقد راح ارجع لها بصراحة. يعني اللعبة ما تخوف طلعت، انا قلت اللي ما تخوف، اللي يقول ما تخوف باية على راسه، بس انا شكلي راح اضرب راسي. لا لا امزح يا شباب، اقترحوا لي العاب رعب اجربها بالحلقات الجاية، وكان وياكم عبود بلاي جيم. لا تنسى تشترك، راح نوصل 2000 مشترك، خلينا نوصلها قبل بداية رمضان، وبس مع السلامة.